السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، صباح الخير. عندي واحد الرد على بعض السوريين، ماشي كلشي. أنا واحد السوريين مازالين صغار، مازال ربما عنده 30 عام ولا 35 عام أو لا 27 عام، مازال مراهق، يعني تينظر لراسو بداك اللي كنقولوا المعجب بنفسه، والمعجب بنفسه يغتر، وعندما يغتر شنو كيخسرو في الحياة ديالو؟ والغرور ديالو، لأن الخسران والفشل كيجي من الغرور. ماشي مشكل. تيقول لك حنا المنتخب السوري والله ما نربحوه، والله ما يربحونا المغاربة، والله تنخسركم. واحد تيجي تيقول دعني، واحد تيقول لك عيطوا لي لولو الظريفة، واحد تيقول لك ما عرف شنو، انتم المغاربة، ما انتم المغاربة، انتم ربحتوا ما عرف شنو، حنا السوريين حنا شداد عليكم، كما قالوها السواعده، هاتوا المغرب هاتوا المغرب. المهم حنا ما عندناش عداوة بيننا وبينكم. انا كنرد على داك المراهقين، سواء كان عنده 37 عام ولا 27 عام، فهو بالنسبة لي مراهق لا يعرف ما يقول، فهمتي؟ اما مع الشعب السوري ولا مع الشعب السعودي نحن اشقاء اديب بدون نحترمهم ونحترم بلادهم ونحترم قيمهم ونحترم تقاليدهم، وكذلك الشعب السوري من اروع الشعوب، ما عندي ما نقول. ولكن انا كنرد على هاد الدراري الصغار الشبان لازالوا مراهقين، ما كيعرفوش شنو تيقولوا، ما تيعرفوش شنو تيوخروا. كذلك ما بغيتش نرد على دوك العراقيين اللي كانوا كيضربوا حكيمي بالشبشب ولا ما عرف شنو كيضربوا، مع العلم ان داك العمل اللي قاموا به ليس لائق، وليس لا ليس لائقا بالشعب العراقي. ولكن هادوك الدراري صغار كيخصهم يتأدبوا. انا من هذا الجانب انا كناشد الحكومة العراقية انهم ما يتسدوش في السجن، وانما يعاقبون لا اقل ولا اكثر، يعاقبون عقاب الاب لابنه، صافي ما يعاودش يديرها. هادشي اللي كاين. ما عليناش، نرجعوا للموضوع ديالنا. واخي السوري، وهل تعلم بان ذلك المنتخب الذي لعبت ضده ليس حتى بالمنتخب الرديف، هو الرابع، المنتخب الرابع، لان هنا عندنا 48 لاعب ما صافطهمش طارق الركراكي، وليد الركراكي ما صافطهمش وليد الركراكي، 48 لاعب خلاهم في المغرب. وتخيل معايا 48 لاعب شحال من منتخب، 4 المنتخبات، 11 11 11 11 11، وعاد 3 remplaçants ولا 4 ديال remplaçants. لذلك ما بغيتش نقول لك الخامس، المنتخب الخامس، قلت لك المنتخب الرابع. وهذاك الا قلبتي الاعمار ديالهم كتلقاهم 32 عام الفوق، ما عدا واحد جوج ولا 3 ديال اللعابه اللي كتجاوز الاعمار ديالهم 25 عام، 27 عام، 28 عام. ما تقوليش حنا ما عندناش بطوله، راك لعبتي مع منتخب رابع، بلا ما نقول لك الخامس، لعبتي مع منتخب رابع بلا ما نقول لك الخامس. وهذوك اللعابه شبعانين اللعب، شبعوا لعب، خسروا في اللعب، خسروا في كره. كيف في داك الكره ما بقاش حاملها، ما بقاش حامل تيلعبها، تيقول لك انا صافي شبعت، انا retraité، صافي retraité، صافي خرج retraité، تقاعد، خرج تقاعد. ومع ذلك عيط لهم طارق السكيتيوي وقراوكم كره. وجيب لي انت يا شي لعابه عندكم صافي خرجوا من صافي ارتاحوا، ما خسروا كره، كيدخلوا في الفرق ديالهم غير remplaçant يات، ومع ذلك راه غير remplaçant يات حتى في المنتخب. رقم 4 وقراوك كرة. مرة قبل ما تفوه أخي السوري أو أخي السعودي، قبل ما تفوه على المغرب سير بحث، حيت أنت ما حشومة حشومة أخي السوري ولا أخي السعودي، نقول عليك ما كتبحثش ما كتقلبش. قبل ما تقول واحد الكلام او لا تبحث او لا تحلل واحد المنظومة او لا تحلل واحد الاشكالية، بحث عاد تكلم عاد تفوح. واخا يلا صباحكم مبروك.